يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك، المقدمين كلما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك، ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، هذا هو المجلس الثاني إن شاء الله تعالى من مجالسنا في هذا الدرس العلمي الأسبوعي في مهارات التحليل النحوي. ومن خلال الدرس السابق تبين لي من خلال التصريح والتلميح ومن خلال قراءة الوجوه أن الرغبة جامحة لأن يكون هناك شيئا مكتوبا. لذلك أنا أعددت الدرس السابق وأعددت درس اليوم ومرحلة متقدمة إن شاء الله تعالى في مذكرات ستوزع عليكم بعد قليل إن شاء الله تعالى، وهي في طريقها الآن قادمة إلى المسجد. أذكركم بما بنينا عليه هذا العلم، وقد جعلنا لهذا الدرس شرطا، وهو أنه قابل للإتقان إن شاء الله تعالى. أنا حريص على وجود حلقات للتطبيق، ولكن أنا أترك لكم مسألة تنظيمها. أنا رأيتم يعني أن يكون هناك تطبيق فردي خارج المسجد، بحيث أني أجلس بعد صلاة العشاء للنظر في تطبيقاتكم ومراجعتها ودلكم على الصواب والخطأ فيها، فلا بأس. وإن رأيتم أن تنقسموا إلى حلقات في كل حلقة 8 أو 10، وأنا أتنقل بين الحلقات ويكون التعاطي جماعي، فهذا من الناحية التربوية أفضل، لأن تتعلم من زميلك، بحيث أننا نأتي إلى نص من القرآن الكريم ومن السنة النبوية ونبدأ في تقسيمه وفي تصنيفه، لأن لن ننتقل إلى المهارة الثانية حتى نطمئن إلى إتقان هذه المهارة على الوجه الذي سترونه إن شاء الله تعالى. فأنا أترك مسألة التطبيق لأنها مهمة جدا لرغبتكم وما ترونه مع الزملاء المشرفين على هذا الدرس. قلت لكم إن الهدف من دراسة النحو، الهدف هو النص من ناحيتين. إما النص الذي تنشئه أنت، بمعنى أن تكتب خطبة وتكتب قصيدة، تكتب مقالة، هنا يحضر دور النحو في النص الذي تنشئه أنت. أو أن تتناول النص من ناحية ثانية، وهو النص الذي تقرأه أنت. فالنحو يعينك على فهم هذا النص على الوجه اللائق الصحيح. ولاحظوا أن حين نتحدث عن الفهم ونتحدث عن أن هذا النص قد يكون من نصوص الأحكام الشرعية، فهذا يعني أن الفهم سيترتب عليه الحكم النحوي. ومن هنا تكمن أهمية النحو. إذن النحو كله يدور حول النص إنشاء وفهما، إنشاء وفهما. هذا النص كما قلت لكم هو مكون من جمل، وهذه الجمل مكونة من كلمات. المشكلة الكبرى في النحو كما ذكرت لكم هو أننا نتعاطى مع النحو باعتباره تراكيب جمل، مع أن لم نتقن معرفة الكلمات. قلت لكم المهارة التي نريد أن نتقنها كما اتفقنا الأسبوع الماضي هي مهارة التفكيك. طبعا التفكيك الآن هو أن نفكك الجمل إلى كلمات. سنتعلم في مرحلة قادمة إن شاء الله تعالى كيف نفكك النصوص إلى جمل. المهارة الأولى التفكيك، وهذه مهارة مستمرة ستستمر معنا إن شاء الله تعالى. أما المهارة الثانية فهي مهارة يسميها علماء السلف بيان حقيقة الكلمة، وأعبر عنها بعبارة أكثر وضوحا فنقول تحديد نوع ماذا؟ تحديد نوع الكلمة. واتفقنا الأسبوع الماضي أن جميع الكلمات عائدة إلى إما فعل وإما حرف معنى وإما اسم. وقلت لكم بعد هذا أن عندنا الشكل الآتي، طبعا هذا الشكل سيأتيكم مرسوما الآن إن شاء الله. عندنا الكلمات، من الكلمات ما لا يكون إلا فعلا، خلاص، وهذا سهل، لا يأتي إلا فعلا، خلاص سهل. وعندنا من الكلمات ما لا يكون إلا حرفا، ما لا يكون إلا حرفا، وهذا أيضا سهل.
وعندنا من الكلمات ما لا يكون إلا اسما، وهذا أيضا سهل وسنواصل اليوم إن شاء الله تعالى. قلت لكم عندنا هنا طائفة معلقة وهي مشتركة، الكلمات المشتركة بين الفعل وماذا؟ بين الفعل والحرف. لا يوجد اشتراك بين الفعل والاسم، اشتراك بين الفعل والحرف. هذه منطقة يجب أن تفهم فهما تاما. وعندنا ألفاظ مشتركة بين الحرف والاسم، وقد وصلنا إلى هنا في درسنا السابق. لذلك عدم إتقان هذه المهارة هو الذي يفضي ويؤدي إلى عجز عن تعلم النحو فيما بعد في المراحل المتقدمة. الأسبوع الماضي تحدثت معكم عن الأفعال، وقلنا كيف نعرف الأفعال التي لا تكون إلا فعلا. أما مسألة المشترك والمشترك فهذه سهلة لأنها ألفاظ معدودة. عندنا هنا 3 كلمات وعندنا هنا 13 كلمة لا غير المشتركة، لذلك مجموعها 16 كلمة، 3 مشتركة بين الفعل والحرف و13 كلمة مشتركة بين الحرف والاسم. بقية الكلمات لاحظوا نتكلم عن مئات آلاف الكلمات يمكن أن تحدد نوعها عن طريق العلامات. الفعل قلت لكم أنه يستدل عليه بإحدى طريقتين، بطريقة دلالية وبطريقة لفظية، وهذا هو آخر ما شرحت الأسبوع الماضي. فقلت لكم إنك تستدل على الفعل بأنه كلمة تدل على شيئين لا ثالث لهم، وهو أنها تدل على حدث وزمن لا غير. لذلك لا يجوز الآن أن يقول أحد إن كاتب فعل، لأن كاتب تدل على حدث، نعم تدل على حدث الكتابة، ولكنها لا تدل على زمن، وإنما تدل على الذات التي كتبت. لذلك كاتب لا يمكن أن تكون فعل، وإنما كتب فعل، لأنها تدل على حدث الكتابة في الزمن الماضي، ويكتب وأكتب ونكتب كلها أفعال لأنها تدل على حدث في زمن مستقبل أو الحالي. قلنا إن هناك علامات لفظية لا يعذر أحد بالخطأ فيها، وهو أن الفعل إما أن يقبل لم قبله، وإما أن يقبل التاء بعده، وإما أن يقبل ياء المخاطبة بعده أيضا. فإن كان يقبل لم فهو مضارع، وإن كان يقبل التاء فهو ماض، وإن كان يقبل ياء المخاطبة مع عدم قبوله للم فهو ماذا؟ فهو أمر. لذلك الخطأ في تحديد الأفعال بعد هذا لا يجوز ولا يسوغ. لذلك يكتب ونكتب وتكتب كلها أفعال مضارعة لأنها تقبل لم، وكتبت وكتبت وكتبتي. ومن الأخطاء الشائعة أنك حين تخاطب ابنتك فتقول كتبتي يا هند، معظم الناس يكتبها بهذا الشكل وهو خطأ لا وجه له، وإنما أنت حين تعبر عن نفسك تقول كتبت، وحين تعبر عن مخاطب مذكر تقول كتبت، وحين تخاطب الأنثى فإنك تقول كتبتي يا هند، فعل الأمر اكتبي يا هند. وعند هذا توقفنا الأسبوع الماضي، واليوم إن شاء الله تعالى نكمل هذه الأمور بحول الله وعونه وتوفيقه. هل في أي سؤال في الأفعال قبل ما ننتقل إلى الأشياء؟ تفضل يا علي. بالنسبة لأسماء الأفعال. نعم. هي أسماء، لذلك هي هنا أسماء الأفعال هنا، وسوف أخصها بحديث إن شاء الله تعالى، وهي أسماء خالصة دون شك، وتقبل علامات الاسم. سأنتقل من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار لأتحدث عن الأسماء، كيف نعرف الأسماء. أيضا العلماء كانوا يعرفون الأسماء عن طريق ماذا؟
عن طريق الدلالة، عن طريق الدلالة، وهو أن الاسم هو ما دل في نفسه على ماذا؟ على مسمى. هذا المسمى قد يكون مسمى حسي وقد يكون مسمى معنوي دون أن يدل على الزمن. الاسم لا يدل على الزمن، لا يدل على الزمن الاسم. لذلك ما كان له مسمى سواء كان حسي، قلم ومسجد وكعبة ويد ورأس وثوب وكتاب إلى آخره، هذا ينقدح في ذهنك وتتصور له مسمى، هذا المسمى حسي. وقد يكون المسمى معنوي، كأن نقول صلة الرحم، وأن نقول احترام، حين نقول الجوار، حين نقول الزواج، حين نقول الزوجية، حين نقول الحب، حين نقول العشرة، حين نقول الأخوة. فهذه لها مسميات إلا أنها مسميات ماذا؟ معنوية. طبعا كانت معرفة الاسم بهذه الطريقة الدلالية. صار عند طلاب العلم إشكال في تعرف الأسماء وقد يحصل الخلط، فأتى العلماء بأدلة ماذا؟ بأدلة أو علامات ماذا؟ لفظية. أيضا من كان لديه إشكال في تصور الاسم من ناحية دلالية فإنه لا يعذر حين يخلط من ناحية ماذا؟ من ناحية لفظية. طبعا علامات الأسماء كثيرة جدا، إلا أن 5 علامات اختارها متأخرو النحاة تكفي للدل على الاسم، وواحدة منها تكفي. حين يتحقق علامة واحدة فهذا دليل على أن الكلمة اسم. فقالوا العلامة الأولى هي الجر. أي حرف من حروف الجر، من، في، إلى، على، كما سنتعلمها إن شاء الله، الباء، اللام، أي كلمة تقبل دخول حرف الجر وتجر به فهي اسم. لذلك نستطيع الآن لو أخذنا حرف اللام أن نستدل على اسمية كثير من الألفاظ التي يظن أنها حروف، كالهاء في له، وكالكاف في بك، وفيك، لاحظ، وحين تقول إليه وإليها، فإن الدليل على اسمية الهاء وإن كانت مكتوبة على حرف واحد، والدليل على اسمية الكاف، والكاف هنا والهاء هنا والهاء هنا، هو قبولها دخول ماذا؟ دخول حرف الجر. لذلك أنا أعلم أنه ليس عند طلاب العلم إشكال في أن يعرفوا أن كلمة محمد أو كلمة مسجد اسم، ولكن يحصل الإشكال حين نتحدث عن مثل هذه الضمائر فيظن أنها حروف مع أنها أسماء. لو أردنا أن نطبق عليها الخاصية الدلالية، فإنك حين أقول لك أحب فيك الصدق، فيك، فإن مسمى الكاف هو أنت، لأن لا ينفع إذا كان اسمك خالد وأنا أتوجه إليك بالكلام أنا أقول أحب في خالد الصدق، لأنه بهذا الشكل سوف تتصور أني أتكلم عن خالد آخر غيرك. لذلك أنا أقول أحب فيك. إذن الكاف هذه لها مسمى، وهو الذات التي أمامي التي أخاطبها بهذا الكلام. نستدل على اسميتها من الناحية الدلالية، وقام الدليل عليها من الناحية اللفظية، وهو أنها قبلت دخول حرف الجر. طبعا وقلنا الدليل الواحد يكفي، وهذا الكلام سوف يأتيكم مكتوبا الآن، لذلك المهم أن يفهم وأن يسأل عما لا يفهم منه. الجر هذا دليل. إذا ما مشى معك الجر فعندك دليل التنوين. الكلمة التي تقبل التنوين وهو نون ساكنة ويكتب على شكل ضمتين أو فتحتين أو كسرتين. ولاحظ معي أن الجر والتنوين لا يمكن أن يقبلها لا شيء من الحروف ولا شيء من الأفعال، فليس في وسعك أن تقول من أكتب، ولا في نكتب، ولا بي كتبت. لذلك لا تقبل، هي علامات خاصة بالأسماء. عندنا التنوين أيضا حين تنظر إلى محمد ومحمدا ومحمد وجامع وجامعا وجامع، فهذا دليل على اسمية هذه الكلمة. عندنا الثالث هو النداء.
الاسم الذي يقبل أن ينادى. ما المراد بالنداء؟ هو الاسم، يعني النداء هنا هو الاسم الذي يقبل أن ينادى، بمعنى أنه تنتظر منه الاستجابة، تنتظر منه الاستجابة، كأن تقول يا محمد ويا علي ويا طالب يا عسكري يا ولد يا رجل. هذا النداء هنا دليل على اسمية هذه الكلمات، على اسمية هذه الكلمات. الدليل الرابع هو دخول ال. دخول ال، كل كلمة تقبل ال التعريف فهي اسم. لذلك واحد من هذه الأدلة الخمسة، سيأتي الدليل الخامس الآن، يكفي لتستدل في ذهنك على اسمية هذه الكلمة، لأنه لا يجوز أن تخوض في الإعراب وفي تحليل الجمل قبل أن تتقن هذا الكلام، ما يكون عندك أي إشكال. يعني يأتيك يعني كيف تستدل على أنك اتقنت هذا؟ وجه كامل من المصحف تستطيع أن تفكك إلى كلمات وتحدد نوع كل كلمة. إذا وصلت إلى بلوغ هذه المهارة فأنت مهيئ للانتقال إلى الخطوة الثانية، وهي دراسة التراكيب. طبعا هذه الأدلة الأربعة في غاية الوضوح. الدليل الخامس الذي سماه العلماء الإسناد إليه، وهذا الذي يحتاج إلى إيضاح أذكره الآن إن شاء الله تعالى. ما معنى الإسناد إلى الاسم باعتباره دليلا من أدلة اسميته؟ أبين لكم هذا الآن. شوفوا يا إخوان، المراد بدليل الإسناد اللي تستدل به على اسمية الكلمة هو أن يقع فاعل لفعل متقدم عليه، وخذوا عني الفعل ماذا؟ حصل. أي كلمة تقبل أن تكون فاعل للفعل حصل فهي اسم، أو أن تجعلها مبتدأ وتخبر عنه بماذا؟ بحاصل. كل كلمة يجوز أن تقع هنا أو أن تقع هنا فهي ماذا؟ فهي اسم قطعا، فهي اسم قطعا. لذلك تقول حصل اختبار، حصل حادث، حصل درس، حصل شرح. لا يوجد اسم في العربية على الإطلاق يمكن أن يخلو من واحد من هذه الأدلة، وواحد من هذه الأدلة يكفي لإثبات اسمية الكلمة. إذا انتهينا من الأفعال وانتهينا من الأسماء، وبقي عندنا الجزء المتوسط وهو حروف ماذا؟ حروف المعاني. معذرة بس نوزع الأوراق. طبعا إن شاء الله. في ملاحظة يا شيخ. نعم. فيما يبدو لي والله أعلم كأن في يعني صدى زيادة، والله أعلم. والله ما أدري عن الجانب الفني. يمكن أنا عندي مرض والله أعلم. الصوت واضح؟ لا واضح. واضح. أيوة هذه الأولى نسختي.
الجميع وصلته المذكرة يا شباب؟ أحد ما وصلها طيب لاحظوا معي من المرحلة الأولى معرفة الكلمات، والمهارة الأولى هي تحديد نوع الكلمة. هنا يكمن فساد تعلمنا النحو، أن الطالب في رابعة ابتدائي يأخذ الكلمة اسم فعل وحرف وانتهى خلاص، لا عهد له بهذه القاعدة، مع أنه هو الباب في كتاب سيبويه هو أول باب، لذلك كتاب سيبويه يبدأ بهذا، لذلك لا بد أن نتقن هذه المرحلة أولا. لاحظوا أن الرسم هذا وضعته لكم كما هو، إلا أني أضفت إليه الكلمات المشتركة. فقلنا النص يتكون من جمل، والجمل تتكون من كلمات، ومرادنا في الأخير هو النص الذي ننشئه والنص الذي نقرأه حتى نفهمه، ولا مدخل للنحو إلا حول النص، يعني ما أن تنشئ نصا أو تحلل نصا. الجمل تتكون من كلمات، هذه الكلمات إما أفعال، عندنا ما لا يكون إلا فعلا، وسيأتي شرحه بعد قليل في الأوراق أقصد، أما هنا انتهينا. ثم حرف معنى اللي هو ما لا يكون إلا حرفا، ثم اسم ما لا يكون إلا اسما. عندنا 3 ألفاظ مشتركة بين الأفعال والحروف، وهي خلا وعدا وحاشا. وعندنا 13 لفظا مشتركة بين الحروف والأسماء. إذا فتحتم الصفحة التي تليها يأتينا عنوان ما لا يكون إلا فعلا، ثم لخصت لكم يستدل على الفعل بعلامتين، دلالية ولفظية. العلامة الدلالية والعلامة اللفظية بالشكل الذي شرحناه، لذلك فقط يحتاج هذا الكلام إلى تطبيق. ثم نتجاوز المشتركة بين الفعل والحرف إلى آخر المذكرة، آخر ورقتين من المذكرة، وهو ما لا يكون إلا اسما، الصفحة 27. ونجد أنه يستدل على الاسم بعلامتين أيضا دلالية ولفظية. العلامة الدلالية أن الاسم يدل في نفسه على مسمى حسي أو معنوي غير مقترن بزمن. والعلامات اللفظية الجر والتنوين والنداء ودخول والإسناد إليه، وهذا ما كنت أتحدث فيه قبل قليل. بعض الإخوان قال يريد أن نعيد، مدام وصلت الرسمة بمسح هذه ونستغل المساحة في إيضاح المسائل. خلاص الكلام أصبح مكتوب أمامكم، أرجو أن تركزوا الآن على الفهم، على فهم هذه الكلمات فهما دقيقا. وفي آخر الدرس سنتفق على آلية الأسبوع القادم للتطبيق، يعني نريد أن يكون لقاءنا الأسبوع القادم لقاء تطبيقيا. أحد المشايخ يسأل يقول يريد إعادة الإسناد إليه. معنى الإسناد إليه، الإسناد إليه هو أن يقبل أن يكون فاعل، أو يقبل أن يكون ماذا؟ مبتدأ، لأن المبتدأ في حاجة إلى ماذا؟ إلى خبر، والفاعل في حاجة إلى فعل. ومعنى الإسناد إليه أنك تسند الفعل إلى الفاعل، أو تسند الخبر هي بهذا الشكل. لاحظوا الإسناد في الجملة الفعلية والإسناد في الجملة الإسمية، حتى تكون المسألة عندكم أيسر، وبدل ما نترك المسألة بهذا الشكل فعل وخبر، تستطيع أن تأخذ فعلا عاما فتقول حصل. إذا أسندت الحصول إلى أي كلمة وقبلت ذلك فهي اسم. وإذا أسندت حاصل إلى أي كلمة فهي اسم. لذلك قبولها الإسناد، وهو أن تقع مبتدأ أو أن تقع فاعل، هذا دليل الخامس من أدلة ماذا؟ من أدلة الأسماء. طبعا في الدراسات الحديثة أشكل على كثير من الدارسين، لا سيما الذين درسوا في الغرب، أشكلت عليهم هذه القسمة ولم يفهموا كلام السلف على وجهه، فبعضهم أوصل أقسام الكلمة إلى 7 أقسام، في حين أن القسمة التي قسمها علي بن أبي طالب لا يمكن أن يخرج عنها كلمة على الإطلاق. والأنواع 4 و5 و6 و7 و8 و9 التي زادوها في دراسات مختلفة، يعني منهم من جعلها 4، منهم من جعلها 5، منهم من جعلها 7، منهم من جعلها 9. الحقيقة أنها تعود إلى هذه القسمة،
إلى هذه القسمة. أضرب لكم مثال من الأشياء التي أشكلت عليهم. الأشياء التي أشكلت عليهم كلمة ماذا؟ كيف. ما نوعها؟ هل هي اسم أو فعل أو حرف؟ طبعا واضح أنها ليست فعل، ولكن أشكل عليهم كيف يمكن أن تثبت اسميتها. الحقيقة أن إثبات اسميتها يأتي من أكثر جملة تقال في التاريخ، وهي كيف الحال. لذلك كيف هذه الحقيقة هي اسم للجواب، هي اسم للجواب. لذلك إذا قلت كيف الحال وأجبتك أنا قلت ماذا؟ بخير، فإن كيف هذه هي كناية عن هذا، لأن هذا بالنسبة لي مجهول، فكنيت عنه بماذا؟ بكيف، فهو اسم لهذا المستفهم عنه. لذلك أنت إذا سألت الآن وقلت كم سعر الكتاب، فهذه كم، هذه تعبير عن ماذا؟ تعبير عن الرقم اللي أنت تجهله، تعبير عن الرقم الذي تجهله. لذلك إذا أجاب وقال 30 ريالا، فإن الحقيقة أن كم هذه ماذا؟ أن كم اسم لهذا المجهول الذي تسأل عنه. لذلك سموا أسماء الاستفهام العلماء القدامى سموها أسماء ماذا؟ اسماء الكناية. أنت تكني بها عما تجهل، تكني بها عما تجهل. لذلك أنت ما تعرف السعر فتقول كم السعر، ما تدري كم الوقت، ما تدري أين فلان، تقول أين فلان، كناية عن المكان. وتقول متى الاختبار، كناية عن الزمان، وهكذا. لذلك هذه أدلة اسميتها. الأستاذ علي سألني عن أسماء الأفعال أين تقع، ويبدو لي أن سؤاله انطلق أيضا من كونها من الأشياء التي أشكلت على الدارسين في النحو والحديث. المراد بأسماء الأفعال، شوفوا يا شباب، إذا قلت لكم خذ، هذا فعل ولا اسم؟ فعل قطعا. فعل من أي أنواع الفعل؟ أمر، بدليل أنه لا يقبل لم ويقبل يا المخاطبة مباشرة. كان يقول خذي يهد. ممتاز. الفعل خذ، هذا الفعل خذ، العرب طبعا خذ من الأفعال المتداولة الكثيرة الاستعمال على مدار الساعة، ولا لا؟ على مدار الساعة مستخدمة، يوميا تستخدمها. فالعرب بذوقهم الرفيع أتوا إلى خذ هذا وتصوروه كأنه طفل صغير مولود، وبعدين جعلوا له اسم. أنت إذا رزقت بولد تسميه خالد، محمد، فخالد ومحمد هذا الاسم. الآن وين المسمى؟ الطفل نفسه. الطفل في هذا التنظير هو ماذا؟ خذ. وش اسم خذ؟ خذ اسمه هاك. هاك القلم، هاك القلم، هاك هذا ايش معناه؟ طيب هاك هو اسم لماذا؟ هو اسم لخذ، إذن هو اسم. والمسمى فعل، والمسمى اتفقنا أنه باعتبار المخلوقين الاسم غير المسمى، الاسم غير المسمى. إذن الآن هو اسم، ولكنه اسم لماذا؟ للفعل خذ. طبعا من العرب من ينطقها هاك، وهذه منتشرة عندنا، ومنهم من ينطقها. لذلك في القرآن الكريم ها اقرأوا كتابي، يعني ايش؟ خذوا اقرأوا كتابي. لذلك هاك الآن هو اسم، ولكن مسماه ماذا؟ فعل، والمسمى غير الاسم، إذن هو اسم. والإشكال عندهم هو أنهم ما تصوروا هذه الفلسفة عند العلماء القدامى في فهمهم للغة العرب. حين آتي إلى الفعل اسكت، فهذا فعل قطعا، ولكن بدل ما تقول اسكت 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 اسكت، العرب جاءت كلمة كذا سريعة تخطفها، صح، عندما يقول أص خلاص، يعني إيش ولا صح، هي اسكت. إلا أن هذا مسمى وهذا اسم، فهذا فعل وهذا اسم. لذلك أشكل عليهم هذا التركيب، أن العرب قالوا صح اسم ماذا؟
اسم فعل. فلما تركبت بهذا الشكل أشكل عليهم أن يتصوروا اسميتها. وبهذا نكون قد تحدثنا عن الأفعال وعن الأسماء، وبقي أن نوضح لكم الجزء المتوسط وهو ما لا يكون إلا حرفا قبل أن نتحدث عن المشتركات. لو سمحتم وتفضلا منكم لو نفتح صفحة 7. شوفوا يا إخوان، عندنا الجزء الأوسط، وهو عرفنا الآن الفعل بعلاماته وأدلته، وعرفنا الأسماء بعلاماتها وأدلتها. الآن بقي عندنا الحروف المعاني التي لا تكون إلا حرفا. قال العلماء يستدل على الحرف يستدل عليها أيضا بمسألتين: بشيء دلالي وبشيء ماذا؟ وبشيء لفظي. من الناحية الدلالية الحرف ليس له معنى في نفسه، ليس له معنى في نفسه. لذلك حين أقول هل لها أي معنى؟ طيب حين أقول حضر زيد صار لها معنى. إذا معناها ليس في نفسها، وإنما معنى الحرف بدخوله على الجملة لإضافة معنى معين. لذلك حضر زيد ليس فيها معنى الاستفهام، ولكن حين تقول هل حضر زيد فمعنى الاستفهام أتى بمجيء هل. لكن هل لوحدها بعيدا عن حضر زيد ليس لها معنى في نفسها. وقالوا الدلالة اللفظية هو أنه لا يحسن فيها أو لا تقبل شيء، لا تحسن فيها أو لا تقبل شيء من دلائل الفعل ولا دلائل ولا دلائل الاسم. شوفوا يا إخوان، حروف المعاني من أخطر، مع أنها محصورة عندكم الآن في 3 صفحات. حروف المعاني من أخطر مباحث العربية على الإطلاق، وهي من المباحث المشتركة بين أهل اللغة وأهل الشريعة. لذلك في أصول الفقه تجد مبحث حروف المعاني، وعندنا في النحو نجد مبحث حروف المعاني، وقد درست في كتب كاملة مخصصة لحروف المعاني. فنجد الجنداني في حروف المعاني كتاب مستقل، وعندنا رصف المباني في حروف المعاني، وعندنا كتاب معاني الحروف المنسوب للرماني، وعندنا الجزء الأول كاملا من مغني اللبيب، وهكذا. هذه الأحرف الأولى في درسها حروف المعاني هو أن تستقصى. لذلك أنا حصرتها لكم وسوف نستعرضها الآن إن شاء الله تعالى. لاحظوا معي من صفحة 8 أني وضعت لكم هذا ما لا يكون إلا حرفا: الحرف ومعناه وشاهده. لذلك طبعا سنقف إن شاء الله أثناء التطبيقات وقفة مفصلة. الهمزة تأتي لكم معنى في العربية؟ لمعنيين: إما أن تكون للاستفهام، وإما أن تكون للنداء. لذلك في قول الله تعالى: ألم نشرح لك صدرك، كم كلمة في هذه الآية؟ يلا كل واحد يعد الكلمات، واللي يخلص يعلمني كم العدد. 6 5 3 7. الدرس انقلب إلى مزاد الآن. واحد يقول 3، وواحد يقول 5، وواحد يقول 6، وواحد يقول 7. طيب هذا الاختلاف دليل وجود خلل في الفهم ولا لا؟ إذن لن نتجاوز هذه المرحلة لين يصير أقول كم عدد الكلمات يطلع الرقم 1. خلونا نشوف ألم. طيب نشوف ألم كم كلمة؟ أي ما نقول حرفين، كلمتان. لم كلمة والهمزة كلمة. لم. لذلك شوفوا الإعراب في الأخير لازم تفصل كل كلمة بإعراب مستقل اللي هو هدفنا الأسماء. ألم، لاحظوا معي أن حين نحصل كلمات فالتفكيك دلالي وليس كتابي. يعني ما تجي على كلمة صدرك لأنها تكتب مع بعض تقول هذه كلمة واحدة، لا، قسمها من الناحية الدلالية. الهمزة كلمة، ولم كلمة،
نشرح. طيب إذا فصلت النون إيش يكون معناها؟ هل لها أي معنى؟ ولا نشرح كلها تدل على الفعل؟ نشرح تدل على الفعل، لا تفصل إلا بناء على ماذا؟ دلالة، أن الشيء المفصول يكون له دلالة مستقلة. إذن الهمزة كلمة، ولم كلمة، ونشرح كلمة، ولك لك كلمتان، اللام كلمة والكاف كلمة، بدليل أن الكاف قد تتغير، لك تصير له، لمحمد، لعلي، لكذا. إذن اللام كلمة والكاف كلمة. طيب صدرك؟ صدر كلمة، والكاف من هو؟ من مسماها الكاف؟ من مسماها؟ المخاطب الذي هو صلى الله عليه وسلم. إذن صار الجواب الصحيح كم؟ 7 كلمات. ما معنى الهمزة الآن في ألم نشرح لك صدرك؟ الاستفهام، ألم نشرح لك صدرك. لذلك كل هذه الحروف فقط ستقول الهمزة حرف استفهام. فيما بعد سأعلمكم إن شاء الله كيف تكمل الإعراب ولا إشكال، هو المهم هنا. طيب نشوف بيت امرئ القيس. أفاطمة مهلا بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي. لاحظوا معي الهمزة في أفاطمة، هل لها المعنى نفسه اللي في ألم نشرح لك صدرك؟ في ألم نشرح لك صدرك سيجيب بلى. لكن أفاطمة مهلا بعض هذا التدلل هدفه ماذا؟ النداء، أفاطمة يعني يا فاطمة يا فاطمة. طيب نبغى نشوف بيت امرئ القيس كم فيه كلمة، كل واحد يعطيني رقم، اللي يخلص يعلمني. 18 وأنت تقول 19. طيب 16 17 لا زلنا في مزاد. 12 18 هذه 12 لها قصة طبعا. 12 هذه مشكلة أحدثكم عنها إن شاء الله. 12 وداعش هذه مشكلة أيضا كبرى. إذا قال واحد 11 ثم إذا التقت 8 مع 12 هذه يطلع شيء آخر 18. نقول 18. إذا قلتم 16 و17 و18 و19 18 كلمة. نشوف الكلمة الأولى وين؟ الهمز. الكلمة الثانية فاطم يعني فاطمة بس فيها شوية دلالة. الثالثة مهلا. الرابعة بعض، ممتاز. الخامسة ها وذا، ممتاز. كلمتان، لأن أساسا أنتم في لهجتكم تقول إيش ذا إيش ذا، تجلس تقول إيش هذا ولا إيش ذا، ذا اسم الإشارة ذا. إذن صارت عندنا 6 كلمات الآن. هذا التدللي الكلمة 7. طيب والثامنة؟ ممتاز. 9 10 كن اللي هي كان. اللي هي كان، لأن الآن الفعل قال حين تصله بالتاء للدلالة عن نفسك ايش تقول؟ قلت، فتحذف الألف لعلة صرفية. إذن كن هي الكلمة رقم كم؟ 10. 11 التاء كنت. 12 قد. 13 أزمع، ممتاز. الكلمة 14 التاء. الكلمة 15 الفاء. صرم، ممتاز، صرم. والكلمة 18 الياء. صرم كلمة والياء كلمة مستقلة الدلالة. طيب وين وصلنا؟ 19 الفاء. 19 الفاء. 17 18 أجملي كاملة. أجمل تدل على الفعل، والياء على فاطمة المخاطبة الأنثى. إذن صار كم عددها؟ 19 كلمات.
19 كلمة. هذا التحليل في التفكيك لا بد أن تتقنه. إذا أتقنته بقية النحو في غاية السهولة، في غاية السهولة. وسوف ترون وتذكرون ما أقول لكم. قضية أنك تحدد هذه فاعل وهذه مفعول به وهذه لا شيء. هو الكلام هنا كيف نحصر هذه. لذلك لاحظوا معي حروف المعاني. الهمزة وتدل على أحد معنيه كما ترون، ثم أيا وتدل على ماذا؟ على النداء. أيا جبلي نعمان بالله خليا نسيم الصبا يخلص إلي نسيمها. نستعرض الحروف ثم نعود لشيء من هذا التطبيق. عندنا الحرف الثالث أجل اللي تدل على ماذا؟ الجواب. حضرت الدرس؟ أجل بمعنى نعم. طيب، وعندنا إذن سواء كتبت بالنون أو كتبت بالتنوين، وهي تختلف عن إذا. لا تخلطوا بين إذا جاء نصر الله والفتح. نحن نتكلم عن إذا، نتكلم عن إذن. هل تكتب بالنون أو تكتب بالتنوين؟ مذهبان للعلماء، وهناك مذهب ثالث فيه تفصيل، لكن إن كتبت بالتنوين فهي صحيحة، وإن كتبت بالنون فهي صحيحة. انظروا إلى قول الله تعالى: فإذن لا يؤتون الناس نقيرا. إذن في معرفتك الآن هي حرف تدل على ماذا؟ تدل أيضا على الجواب والجزاء، وإن شاء الله نقف معها. إن نجد عندنا 4 أنواع لإن، وهذه المشكلة أن الطالب ينهي المرحلة الابتدائية والمتوسطة والثانوية والجامعية وعنده إن. هي إن من حيث اللفظ واحدة، ولكنها من حيث الحقيقة 4 أنواع. لذلك لا بد أن نقف معها. ولاحظوا أن شواهدها كلها قرآنية إلا الأخير. إذا معرفتها ضرورية لفهم كتاب الله تعالى. لاحظوا أن أيضا 4 أنواع. إن تفيد التوكيد، أن تفيد التوكيد، أم تفيد العطف، أما الاستفتاح، أما، إما، أو، ألا، إلا، إلى، إي، وأي. لاحظوا هذه التي للجواب. يعني للأسف قال لي كثير من الطلاب أنه قيل له إن حضر الدكتور اليوم قال لي هذه؟ يقول نعم. إلا فصيحة ألف مرة. هي قل وربي في القرآن. قل يسألونك أحق هو، قل وربي. هذه الهاء التي نضيفها هي هاء السكت أساس تسكت عليها. ما هي في القرآن الكريم جاءت ما هي. مالي في القرآن الكريم جاءت ماليه. وعندنا شيبان الله يغفر لهم يسأله الواحد يقول الهاء هذه هاء السكت. وربي فهي حرف جواب فصيح. عندنا الباء التي تدل على الجر، بل التي تدل على الإضراب، بلى حرف جواب، ثم حرف عطف، حتى الجر والعطف والابتداء. رب تدل على الجر، ربما يود، وتخفف فتصبح ربما يود. حرف. السين للاستقبال، سيقول السفهاء سوف، ولسوف يعطيك ربك فترضى. عن حرف جر. الفاء للعطف أو الربط، في للجر، قد للتوقع أو التحقيق، كأن للتشبيه، كي تأتي تعليلية ومصدرية، كلا. اللام لات، لو، لولا، لوما، لم، لن، ليت، لعل، لكن، من، نعم، هل، ويا. هذه حروف المعاني التي ألفت فيها مجلدات. هذه الحروف لا بد أن تتأملها في هذه المذكرة وتحاول أن تتفهمها وتسقط عليها هذه المعاني. فقط تربط الحرف بمعناه الذي وضع له. جميع هذه الحروف بالنسبة إلى الإعراب لها إعراب واحد، كلها لها إعراب واحد. ستعرفون أنه من هنا يبدأ العلم. حرف فراغ مبني لا محل له من الإعراب. هذا إعراب ثابت لجميع الحروف.
ما الذي سيوضع هنا؟ الذي سيوضع هنا ماذا؟ المعنى. المعنى الذي مكتوب أمامه في ألم نشرح لك صدرك، بتعرب الهمزة ايش بتقول؟ حرف استفهام مبني لا محل له من الإعراب. بتعرب لم، شوفوا ايش مكتوب قدام لم، هي مرتبة حسب الحروف، تدل على ليش؟ النفي. إذن سنقول حرف نفي مبني لا محل له من الإعراب، جميع الحروف تعرب بشكل واحد، فهذه الحروف لا بد أن تفهم على هذا الوجه. أنا أتيت بها محصورة، وهو ما لا يكون إلا حرفا. إذن الآن ما لا يكون إلا فعلا نستدل على الفعل بعلاماته، ما لا يكون إلا اسما نستدل على الاسم بعلاماته، ما لا يكون إلا حرفا حروف المعاني محصورة، حروف المعاني محصورة. بقي عندنا المشترك وهي 16 كلمة، ولكن قبل أن ننتقل إلى المشترك نريد أن نأخذ يعني شاهدين أو ثلاثة لأجل ننظر هل فهم قضية التفكيك أو لا. انظروا في إن الشرطية في قول الله تعالى إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، كم كلمة؟ إن ينتهوا في الصفحة 8، في صفحة 8، في صفحة 8 إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، كم كلمة؟ 10 11 9 8 كلمات. ها 8 كلمات 9. نشوف يلا. والكلمة الأولى إن، الكلمة الثانية ينتهي. هي ينتهي، ترى هي ينتهي، ينتهي حطوا لها الواو، لا خلوا الياء وحطوا الواو. ينتهي ثقيلة ولا ما هي بثقيلة؟ والعربي نفسه، العربي طير برها نفسه خفيفة، ما يبغى الثقل هذا. لا هذه مع السلامة. إن ينتهوا تحذف للثقل، يبغى يخفف على لسانه. هي ينتهوا هذه أصلا ينتهيوا، ينتهيوا مثل ينتبهوا، ينتهيوا بس حذف الياء. لذلك حين نفكك نقول إن كلمة وينتهي كلمة والواو كلمة. طيب يغفر كلمة، اللام كلمة، هم كلمة، ما كلمة، قد سلف 9. خلاص 9 كلمات. اللي وداها 11 كلمة ما أدري من وين جاب كلمتين، احتسب القوسين يعني. ها زيادة ولا النقصان؟ لا إن شاء الله نريد الإتقان، لأنه ممكن لكن من منكم طوال هذا الأسبوع مسك وجه من المصحف وحاول أنه يفكك هذا الكلام؟ من الأسبوع القادم سأجلس بعد صلاة العشاء، اللي أجرى تطبيق وراجع معه. تفضل يا أخي. شوف يعني إن فعلنا ذلك فلا بأس به، ولكن الأولى هو أن نجعل هم كاملة كلمة، على أن فهمك هذا قال به بعض العلماء، فهمك هذا قال به بعض العلماء. لكن الحقيقة إن هم المنفصلة هي هم المتصلة. لذلك إذا قلت هم حاضرون، هم هذه هي نفسهم التي في لهم، فتبقى كلمة واحدة. ولو فصلتها في كلمتين لا إشكال، لأنها لا يترتب على ذلك أي مشكلة. خلونا نأخذ يعني شاهد واحد. افتحوا على صفحة 9 في أما، يقول أما والذي أبكى وأضحك والذي أمات وأحيا والذي أمره الأمر، كم كلمة؟ واحد قال 20 وهناك 17 16 كلمة. 17 16
17. يعني لاحظوا أن الخلاف صار يتقارب، صار ينحصر. نشوف 17. طيب نشوف الكلمة الأولى أما، الكلمة الثانية الواو، الكلمة الثالثة ممتاز، الرابعة، الخامسة، السادسة أضحك، ممتاز، السابعة الواو، الثامنة الذي، هذه 8 كلمات في الشطر الأول. التاسعة أمات، العاشرة الواو، 11 أحيا، 12 الواو، 13 الذي، 14 أمر، ممتاز، 15 الهاء، 16 الأمر. إذن 16. وين 17 يا أستاذ؟ نعم أضحك. مقسمات غير المعنى. هل الكاف مستقلة بدلالتها ولا هي الحرف الأخير؟ الحرف الأخير. لا، كيف هل الألف هذه للاستفهام أو للنداء؟ هل هي مثل الهمزة في أمحمد؟ أيوة، لكن أمات تختلف عن مات. لاحظ نزل بنفسه، لكن أنزل كلها فعل، أنزل الشيء، أماته الله. لذلك أنت لا تفصل إلا هذا الإشكال سيزول إن شاء الله حين أشرح لكم في هذه المرحلة. يدخل ضمن علم الكلمات تصريف الكلمات، إنك ما تبدأ تخوض في الإعراب إلا وأنت عارف كيف تصرف الكلمات، لأن فيه مشكلة. أنا الحقيقة ما أقول هذا والله سخرية من الطلاب، ولكني أختبرهم أشوف هل هم فاهمين ولا لا. أمس عندي طلاب في المستوى السادس وكنت أشرح في النعت، مكتوب في الكتاب والأشياء التي ينعت بها 4. 1 الوصف المشتق. قلت يا شباب هل تفرقون بين المشتق والجامد؟ قالوا نعم. قلت جميل، هذا المفروض أنكم دارسينه في الصرف رقم 1. طيب بسألكم سؤال، الورقة مشتقة من ماذا؟ قالوا مشتقة من الدفتر. أقسم بالله أنا في بيت من بيوت الله، هذا الكلام هذا الأسبوع في المستوى السادس في جامعة الملك خالد. قلت الورقة مشتقة من ماذا؟ اللي سمعتها بأذني 3 اللي تكلموا قالوا مشتقة من الدفتر. إذن هذا كيف وصل المستوى السادس؟ كيف وصل المستوى السادس؟ ولما لم يتعلم الفرق بين المشتق والجامد؟ لذلك سنتعلمها إن شاء الله تعالى. من اللي عنده إشكالات أخرى غير هذا الإشكال؟ أبكى؟ بكى، هل هي نفس أبكى؟ أنا الآن إذا قلت بكى عبد الله، هل هي مثل أبكيت عبد الله؟ بكى هو، أبكى غيره. أبكى غيره. واضح؟ هي هذا حرف مبنى. هذا حرف مبنى، تسمى همزة التعدية، تسمى همزة التعدية، ليس لها معنى مستقل. كيف تفرق بينها؟ تفرق بينها من حيث الدلالة. هل المراد بكى ولا أبكى؟ مات ولا أمات؟ قراءتك للمعنى أمات. لذلك قلنا التفكيك هي مسألة دلالية خالصة. فإذا استقلت الكلمة بمعناها تستقل بلفظها. المسند إليه أو الإسناد يعني في هذه. طيب أعيده إن شاء الله. تفضل. أبغى أفرق الآن بين هل كيف أنت قلت أنها تكون من الأسماء مع أن كلها استفهامية يعني وكلها ما تصادف. ممتاز. هل وكيف؟ ممتاز. لاحظ معي كيف، سؤال جميل. زميلكم سأل في الحروف سؤال جميل، قال هل
هي أداة استفهام. وكيف هي أداة استفهام. سؤال زميلكم: لماذا جعلنا هذه حرف وجعلنا هذه اسم؟ هذا سؤالك يا أستاذ؟ ممتاز. نحن قلنا أن أدوات الاستفهام هي أدوات يكنى بها عن إيش؟ عن إيش؟ عن المسؤول عنه. عن المسؤول عنه. إذا قلت هل حضر زيد؟ جاوب نعم أو لا. إذن هذا حرف استفهام يكنى به عن ماذا؟ يكنى به عن حرف ماذا؟ عن حرف جواب. لذلك الكناية عن الحرف حرف. لكن لاحظ معي كيف في قول الله تعالى: كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. لاحظ معي أن كيف هذه هي تكني عن ماذا؟ تكني عن القصة التي حصلت كاملة. ألم يجعل كيدهم في تضليل، أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميم بحجارة من سجيل. فهي سؤال عن الكيفية، سؤال عن الكيفية، والكيفية اسم. واضح هذا؟ لذلك الاستفهام له حرفان، وبقية الأدوات كلها أسماء، الهمزة وهل مع حروف، وما عدا ذلك فهو ماذا؟ فهو من الأسماء. فهو من الأسماء. إذا لاحظتوا يا إخوان أن مسألة التطبيق المعلومة خلاص موجودة، لكن كيف نطبقها على النصوص؟ ولن أنتقل من هذا حتى أطمئن إن شاء الله إلى صحة التطبيق. الشيخ يسأل عن الإسناد. المراد بالإسناد هو أن الفعل يقبل أن تسند إليه الأحداث. فإذا قلت حضر محمد، فنستطيع أن نعبر الآن فنقول أسند كذا إلى كذا. أسند ماذا إلى ماذا؟ هايش أسند الحضور. أسند الحضور إلى من؟ ممتاز. وين المسند وين المسند إليه؟ لا، المسند الحضور، والمسند إليه محمد. لذلك قلنا الذي لا يكون إلا اسما هو ماذا؟ هو المسند إليه. لا يكون إلا اسما، هو المسند إليه. لذلك قلنا الإسناد إليه هذا هو معناه. أنا ترجمتها لكم في شكل قاعدة، فقلت المسند إليه هو الذي يقع ماذا؟ فاعل أو يقع مبتدأ. لذلك أي كلمة تقع فاعل أو تقع مبتدأ فهي اسم. خلاص يا شيخ؟ واضح؟ واضح. إذن الآن انتهينا من الفروع الثلاثة الرئيسة اللي تحتاج منكم فقط إلى قليل من التمعن والتفهم، وهي ما لا يكون إلا اسما، وما لا يكون إلا فعلا، وما لا يكون إلا حرفا. بقي الآن عندنا ماذا؟ المشتركة. تفضل يا شيخ. إيه؟ ممتاز. إذا قلت اقرأ الجملتين الآن. إذا قلت أمات أبوك، هل هي نفسها حين أقول أمات الله عدوك؟ إذن لاحظ معي أن الآن أن تستفهم عن حدث اللي هو مات أبوك، وأن تستفهم، والنبرة هنا تؤدي هذا المعنى. ثم إن الفعل أمات كما سأدرسكم عندما أشرح تصريف الكلمات، هذا الفعل ماذا؟ متعدي، في حين أن هذا الفعل ماذا؟ لازم. لذلك كثير من هذه الأسئلة إن شاء الله
ستأتي إجاباتها حين فقط نتقدم قليلا في شرح هذه الكلمات. في شيء آخر، سؤال آخر يا إخوان؟ تفضل يا شيخ. نعم، والواو والجماعة كلمة مستقلة. لا، الألف هذه قضيتها إملائية، وإنما توضع لأجل التفريق بين واو الجماعة وبين الواو التي هي من أصل الكلمة أو التي ليست ضميرا. وهذه الألف عند القدامى كانت الألف توضع أمام الواو الثانية اللي هي من أصل الكلمة، الهدف منها التفريق حسب العرف والمصطلح. في أسئلة أخرى؟ تفضل يا شيخ. نعم. لا يحسن دلالة الفعل ولا يحسن دلالة الاسم. نعم، يعني الدلائل اللي ذكرناها في الأفعال لم والتاء وياء المخاطبة لا يمكن أن يقبلها الحرف، فهو لا يقبل دلائل الفعل. طيب، الجر، التنوين، النداء، الإسناد لا يقبل أيضا علامات الاسم. الذي لا يقبل علامات الفعل ولا علامات الاسم هو ماذا؟ لذلك دلالاته وجودية ولا عدمية؟ دلالاته عدمية، وهو عدم قبول دلالة غيره. تفضل يا شيخ. ما العلامة المناسبة لها؟ اسم الفعل هاكا. ممتاز. زميلكم يسأل عن اسم الفعل هاك واسم الفعل اللي هو اسم الفعل خذ، وعندنا صه اللي هو اسم الفعل اسكت. طبعا العلماء حين ناقشوا هذا، ومنه ابن هشام في مغني اللبيب، وجد أن العرب تقول ماذا؟ ها، وتقول هاك، وتقول ها خذ، ها خذ. فاعتبروا أن اسم الفعل هو ماذا؟ أن اسم الفعل هو الهاء. فقبوله دخول الكاف عند كثير منهم هو دليل اسميته، ولكن الدليل القاطع على اسميته هو أنه سمع عن العرب ماذا؟ منونا. سمع العرب منونا كما سمعت صه منونة، لذلك يقال في صهن، ويقال فيها منهم من كان يقول هاء، أيوة، ومنهم من كان يقول هاء خذ، بهذا الشكل. لذلك قبول التنوين عندهم هو دليل على ماذا؟ دليل على اسميته. أما هذه الكاف فسوف يرد معنا حين نشرح أو نتتبع حروف المعاني إن شاء الله تعالى أنها حرف ماذا؟ أنها حرف خطاب. في أسئلة أخرى؟ إذن سنتوقف عند هذا الحد، ويكون درسنا إن شاء الله تعالى يوم الأربعاء القادم، والحديث عن المشتركات، المشترك بين الأفعال والحروف والمشترك بين الأسماء والحروف، وهو من ناحية يعني منقول بين أيديكم، ونوضحها الأسبوع القادم والأسبوع الذي يليه. أنا طبعا ضربت للانتهاء من هذه المهارة شهرا، يعني بقي عندنا درسان إن شاء الله تعالى للانتهاء من هذه المهارة، ثم ننتقل إلى مهارة أخرى. ولكن أرجو أن تتفقوا مع الشيخ عبد المجيد أو أحد المشايخ في طريقة التي تفضلونها في قضية التطبيق. هل تتوزعون إلى مجموعات صغيرة وأتنقل بينها ويكون التطبيق فردي كما تحبون؟ هل بقي هناك أسئلة واستفسارات؟ تفضل يا شيخ. طبعا إن شاء الله تعالى حين أتحدث عن المشترك ونصل إلى حرف الكاف وحرف الهاء سأتحدث عنها، وأتحدث عن إياك، هل نفصلها أو لا نفصلها؟ هذه مسألة خلاف بين العلماء. أما وجهة نظري أنا فهو عدم فصلها أو لا، يعني لأن لا يترتب على ذلك شيء. نعم نعم نعم، أمات. سؤال التفكيك هذا يا شيخ. ايوه. هل في جزء ممكن يعني الأغلبية يتفقون على موضوع معين
تفكيك الكلمات. نعم. هل في مثلا يعني بيتفقون على مثلا طريقة تفكيك واحدة ما في اختلاف مثلا؟ نعم، هو الأصل أن لا يحصل الخلاف. المواطن التي يحصل فيها الخلاف محصورة جدا، مثل كلمة هذا، هل تفصلها إلى كلمتين وتجعلها كلمة واحدة؟ هذا لا يضر. مثل هاك التي سأل عنها الشيخ، هل أجعلها كلمة واحدة ولا أجعلها كلمتين؟ لا يضر. مثل كلمة إياك، هل أجعلها؟ لذلك الخلاف لن يؤدي إلى ضرر من الناحية الدلالية، لأن خلاف بين العلماء في هل الكلمة مركبة أو بسيطة، يعني هل إياك كلها كلمة واحدة ولا هي مركبة من إيا والكاف. فالخلاف في هذه المسألة سينبني عليه خلاف في مسألة إعرابها وتفكيكها. هل هناك أسئلة أخرى؟ مناسبة التنوين الثانية في ومسند الاسم تنوين حصل، تنوين الحصل هذه يعني مناسبتها ما حصل البيت تنوينين. نعم. بالجر والنداء، بالجر والتنوين والنداء وال ومسند للاسم، ما هو تنوين؟ تمييز. ومسند للاسم تمييز حصل، يعني تميز الاسم، يحصل تمييز الاسم بهذه الخمس المتقدمات. حصل مثال على الاسم؟ لا، ليس مثال، وإنما نقول يحصل إعادة تنظيم البيت، يحصل تمييز الاسم بالجر والتنوين والنداء وال ومسند. لاحظت؟ إلا أن النظم اضطر إلى التقديم والتأخير. هل هناك أسئلة أخرى؟ تفضل يا شيخ. العلامات اللفظية في الأسماء هل لابد أنها تتوفر كلها من الخمس شروط الموجودة فيها؟ لا لا لا، قلنا واحدة، واحدة تكفي. كذلك في الكناية، أسماء الكناية اللي هو الإسناد والدليل. أيوة، لا يتوفر إلا واحدة. يعني الألفاظ المشكلة يتوفر فيها دليل واحد. هايش طبعا علامات الأسماء كثيرة جدا، ولكن اختار ابن مالك رحمه الله من هذه الخمس وهي تغني عن غيرها. بعضهم أحصى إلى 30 علامة. يعني مثلا التصغير دليل من دلائل الأسماء، لأن الفعل لا يصغر. النسب إليه دليل من دلائل الأسماء. الإضافة دليل من دلائل الأسماء، وهكذا. لا، حروف المعاني يتعلق بها مجموعة أمور. أولا الاستعمال الأصلي لحرف المعنى، فهذا لا علاقة البلاغة فيه، ولكن حين يستخدم الحرف في غير معناه فهنا نسأل لماذا خرج الحرف إلى غير معناه. لماذا قال الله تعالى لأصلبنكم في، مع أن الظاهر تقول صلبته على الخشبة وليس في على، فيسأل لماذا استخدم في مكان على. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله علينا، هذا الظاهر كتب علي لأن فيها مصيبة، فلماذا قال لنا؟ هنا مدخل للبلاغة وهو علم المعاني الذي سندرسها في مرحلة متأخرة إن شاء الله تعالى. طبعا يتعلق بحروف المعاني بعض الأحكام الشرعية، مثل خلاف الفقهاء في مسح ماذا؟ في مسح الرأس، وامسحوا برؤوسكم. لماذا الشافعي قال ومسح موضع الكف يكفي؟ لأنه يرى أن الباء للإلصاق، خلاص ألصقت كفك برأسك حصل معنى الباء. في حين أن غيره من الفقهاء يرى أن الباء للتعميم، فيقول لا بد أن تعمم الرأس. فالخلاف في الحكم الفقهي انبنى على خلاف في فهم هذا المعنى، لذلك هي من المباحث الخطيرة. هل هناك أسئلة أخرى؟ تفضل. إيش المنونة توقفنا عليها بإذن الله. هي هذه الحروف احنا فقط نعرضها الآن، باقي لنا معها جلسة إن شاء الله، لكن ما نبغى نثقل الدرس بها. بالنسبة لأسماء الأفعال ما لم يسمع منها منونة، ما هي الدلالة اللفظية الدالة على اسمه؟ يعني كل فعل، كل اسم من هذه الأسماء نستدل عليه بأحد الأدلة، يعني وهي كثيرة أسماء الأفعال، ولعلنا نناقشها نردتم كلها إن شاء الله في الدرس القادم. إذن نختم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.